Oui. انا لم اقل. لا لا، جبتي شعر. هذا شعر يعني. لا لا، جبتي شعر، انا على بالي بك بلي ما تغلطيش، jamais الله تغلطي. يخليك، ربي بصح انت يخليك. جبتي شعر. أيوة. الشعر هذا انا اثر فيا، non، مازالوا ولاد الامير عبد القادر. أكيد. ومازالت المراة في الدار. أكيد. ومازالت الراجل يفرض السيطرة نتاعو. صح. ومازال الراجل ماهوش طماع في المراة. صح. مهما تكون الصفة نتاعها. صحيح. المراة d'accord، معليش، ما نقولوش ما تخدموش، تخدم وحده كيما انتيا. الله. فرمليه نحتاجوها، pilote نحتاجوها في الطياره، مش مشكل. بصح من هب ودب من الرجال هذا نتاع اخر الزمان يقول لك انا نجيب امراة تخدم على الطمع، يطمع لها في la paye تاعها، يطمع لها في ربي سبحانه عز وجل في الحديث يقول لك دراهم المراة حرام، كيفاش انت تديهم؟ مهم. هاك فهمتيني؟ افهمك مصطفى. صحيتي، بارك الله فيك. لكن انا باش نتزوج علاش؟ باش نرتاح، باش نتهنى، باش نروح نلقى روحي انا وشني. المراة ورده في الدار، شمعة تضوي، نلقى الماكل نتاعي سخونة، نلقى فراشي كيفاه، نلقى داري مسيقه، نلقى وليداتي يزغدوا. voilà، هاي الحياة تاع، مش حياة نتاع دراهم، تلقاها زبنها وتجري. وين رايحة؟ اديني رايح نحطها في الحضانة، ومن بعد وين رايحة؟ رايحة نخدم، رايحة الجامعة، قلبها مقطوع. علاه؟ انت يا اخي زوجتي باش تهناي وتشرط فيه، تقول له كانت تبطلني من الخدمة انا يا نطلق. هو ما يلقى بين البينين، يولي يدير لها منكر، يقول لها انت يا اخدمي وانا ناكل. هذه هي القضية كذا. صدقيني، اقسم لك بالله راني مع الشعب نهار كامل، غير كيما راني نهضر لك صح. الريق نتاعها ناشف، على 7:30 تديه، ومن بعد تروح تخدم، ومن بعد تروح تولي، وهو لا حياة لمن تنادي، جاي في القهوة ديالو قراع على قراع ويبرم في ال moustache تاعو قبل ال journal، لا خدمة لا قدمه لا والو. فهمتيني ما فهمتينيش؟ أفهمك يا انا يا مصطفى. نعرف حاجة برك، انا نعرف حاجة في روحي انايا، انا المراة نتاعي ما يشوفها غير ربي. سبحان مرتي كي يهب عليها الريح، الريح كي يهب عليها وينحي لها العشار نتاعها، انا نحسب روحي باللي مانيش راجل. هكذا انا نعرف، هكذا علموني والدي. مرتي نعرفها في الدار، انا كي نلقاها وتعجل في الخبز c'est un plaisir. هذيك هي السيمه نتاعي، مش نلقى روحي مكوفر على الكوسه رايح نشري الخبز. يا ناس اتقوا ربي، يا ناس تخرجوا في نساكم، خلوا المراة اللي يتيمة، خلوا المراة اللي هجاله، خلوا المراة اللي عندها وليدات، خلوا المراة اللي حالها معليش تخدم في خدمة وظيفة مستورة. شي انت مرتك يجيها واحد على 7 تاع الصباح يديها في ال transport وتروح، انت راك حاسب روحك باللي راك تاخذ survêtement. اتقي الله، ومن بعد تروح ما تلقاش الغداء تاعك، تجيبها بيتزا وتجي معاك. هي دي عقلية خاطئه. ونزيد على هذا نطرح المراة. مصطفى. المرأة تكره، اسمحي لي يا اختي، مصطفى. نقول لك النقطة هذه الاخرى. يا مصطفى المرأة. ما تزعفش يا مصطفى. والله ماني نزعف، انا نهضر معاك في الواقع. تفضل، انا 2000 مرة نقول لهم يا ناس يا ناس، المراة خلقها ربي للدار، خلقها ماهيش عبيد. المراة حنان، المراة حب، المراة كلش، المراة هي اللي تعطيك، هي تجيب لك وليدات والوليدات يكبروا وتجيب لك نساء ونساء يكبروا ويتزوجوا. شو انت تجيب امراة؟ لا جبت تراكتور راح تعرف ما تجيب القمح ولا سبحان الله، لا حول ولا قوة. وثاني حاجة حبيت نقول لك انا على تقولي لي العزوزه لا تكره المراة، d'origine تكره بعضها، اي مراة تكره بعضها. والمراة شكون تحب؟ المراة تحب بنتها، ما تحبش راجل هذه حاجة باينة، هذه اللي حتى نفسروها ولا نقولوا ما تحبش الربح لبنها، تحب الربح لبنتها وتنحي من عند بنها وتدي لبنتها. هذه حاجة مفروغ منها من يوم يبعثون. وراني طولت عليك وسمحي لي يا اختي العزيزة مع كل احتراماتي، والله غير صدقيني يا ساعة ساعة على بالك بعد ما نكمل معاك والله غنروح نضرب قهوة ديال الساك بلا سكر. والله غير صدقيني يا اختي العزيزة، راني قلتها 2000 مرة، 2000 مرة. يا الدار راهي نواره، المراة نواره تاع الدار يا ناس. الدراهم تاع المراة راهم حرام. المراة جبت عطاها لكم بيها باش تستحفظ بها وباش توكلها وتشربها وتكسيها وتحترمها، ماهيش عبيد. راهي امراة اسمها امراة، هي ام ولادك، تقطع معاك كرشها، تجيب معاك وليدات. كيفاش انت تاكل لها عرقه ولا تخليها تخدم؟ انت بيدك طلعت على الطمع، انت طلعت على الطمع باش تدي لها 2 ملايين نتاعها ولا 1500 نتاعها وتجيك حلوة وتاكلها. ينعل بو ينعل. مصطفى أحييك أخي العزيز، ونحن نحترمك كثيرا ونحترم كل السادة المستمعين. يبدو أنه القلوب معمرة يا وليد، نحيي كل.